السلام عليكم. دائما كتسقسيوني واش العيال عندك كياكلوا السفرجل وكيفاش ياكلوا وليداتنا السفرجل، والجواب بسيط. الحاجه الاوليه، كولوا نتوما السفرجل واستمتعوا به، ديك الساعه باش ياكلوه وليداتكم تلقائيا. والحاجه الثانيه، رجعوا للطرق ديال الاجداد ديالنا، واليوم باش نشارك معكم واحده منهم. على بركه الله، اللحيمه بالسفرجل على طريقه الاجداد. عندي هنا الثوم باش نعمل لفتي الملح، وكندقها في المهرز مزيان. ما كانش متوفر المهرز، حكوها في الحكاكه عادي. كتعرفوا شعاري، ما تحمقوش راسكم. المهم كنحصلوا على هذه النتيجه، قطيره د الماء باش كنزولوا ديك الثوم من المهرز، وكنكملوا كنعملوا اللحيمه في الطنجره ديال الضغط ديالنا، وكنضيفوا لها التوابل المغربيه، مليحه واليبزار وسكينجبير والخرقوم. كنضيفوا الثوم ديالنا اللي دقيناها حتى هي، ومن بعدها معلقه كبيره او جوج ديال زيت المائده. كنخلطوا مزيان وكنحاولوا ان ديك اللحيمه كلها تشرب بديك التوابل وديك التشرميله، ومن بعد كنعملوها على النار ديالنا تقلى على حسب النار اللي عندكم. المهم ان ديك اللحيمه تشرب ديك التوابل وديك الثوم. وهنا من بعد ما تشربت اللحيمه مزيان، كنضيفوا لها جنيوحات ديال البصيله، الطماطم محكوكه، السمن، القزبر ومعدنوس، ومعلقه او جوج ديال زيت الزيتون. صافي، وكنمرق باستعمال الماء غليانين مزيان، وكنشد لمده 45 حتى ل 50 دقيقه. من بعد كنفتش الطنجره ديالي، اذا كان اللحم طاب كنزولو ونعمل السفرجل يطيب بحال المنظر اللي كتشوفوا. اذا كان باقي خاصو فتيوته كنعملو نكملو مع بعضهم. نص ساعه ديال طياب السفرجل زائد او ناقص، وهاد الطويجن ديالنا واجد. اللحيمه ديالنا طيبه على التمام، خاصه مع التاثير ديال ديك مطيشه اللي حكينا له، وتاثير السفرجل بيدو. اما السفرجل روعه، ما نقولكمش، يعني من الكرامات ديال فصل الخريف. كنتمنى نكون توفقت في الجواب على سؤالكم، وتحضروا السفرجل على طريقه الاجداد، وكتبوا لي في التعاليق.